بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواتي في الله، هذا كلام لكل مرأة لبسات السروال. سمعي يا أختي وردي البال. السروال يا السروال وما دايرين النساء عليك، زيروا راسهم بيك وقال لك هادشي شيك، لا راحة فيك، وهكا كيتسطاو عليك. ما عرفتش واش على زين الشراقي اللي ولاو فيك. سبحان الله، ربي غنى الناس وهما فضلوا الفقر والخصاص. يا المسلمة، الله عزلك من التقوى لباس، وانتي تعديتي الحدود بلا قياس، تبعتي الشيطان حتى وليتي ملبوسه بالوسواس. بني لك اختي بالحياساس باش فين ما مشيتي تكوني بخير ولا باس. ولا عاجبك كل راجل عينو عليك حاضيك بحال العساس؟ يا مولات الجين délavé، واش بغيتي في جهنم تصابي؟ يا مولات الجين المقطع، خسرتي يا المسكينة العلاقة بينك وبين اللي خلقك. يا مولات الجين سليم، واشحال بعدتي يا اختي على طريق الله المستقيم. يا كل مسلمة لبسات السروال، يا كل مسلمة لبسات السروال، راكي انت والراجل وليتو بحال بحال. محال اختي الجنة بهذا الشيء محال. هزيتي على كتافك شله ذنوب واثقال. تفكري يوم الاهوال اللي ما ينفع فيه لا ولد ولا مال. صحابك الله ساعتها غيفرح بيك وبجنته يكافيك، ولا الرسول يشفع فيك ويقول يا ربي هذه من امتي عليك. تما عاد غتقولي يا ريت ما تبعت صحاب الموضة، يا ريت. لكن صافي فات الفوت، خرجوا عليك وعندهم الحق الا قالوا ليك ما بززناك ما ضربناك على يديك. علاه انتي مزيانه ياك، طريق الشيطان عزلتيها وانتي فرحانة. ايوا دابا لجهنم دخلي معانا. فيا اختي الله يهديك، يا اختي الله يهديك، يا اختي الله يهديك. مالكي ما بغيتيش لباس الحشمة والجمال؟ مالكي ما بغيتيش لباس الحشمة والوقار والجمال؟ واش كيتسحابك السروال حلال؟ راه الله تينعل المراة اللي تتشبه بالرجال. يا خوتي راه حتى من حد البنان داير من الحجاب سدال، وإلا مشى يحيدو يكحال. تفاحة قشريها وخليها نص ساعة والله ما ترضي تاكليها. الحلوة عريها وشوفي الدبان كيفاش غادي يتجمع عليها. والكتاب يا خوتي كيبقى زين بالحق لا حافظ على غلافو سنين. فيا اختي حتى لين حتى لين حتى لين توبي لله، شمري وحداقي وقولي والله من اليوم حتى نحيدك يا السروال من لباسي، باش ما نطيح ما نتقلب في جهنم على راسي. لكل مرأة لبسات السروال، سمعي يا اختي وردي البال.